ليلى اليوم باش دفنت بنتها، وراهي تقول لكم ادعوا لي ليا، يعني تدعوا لها ليها، ادعوا لها بالصبر. صراحة انا اليوم كانت عندي خدمة، ما رحتش لعندها، رحت عندها البارح. اليوم كانت عندي خدمة ونعاود نرجع عندها في 3 ايام. يعني اليوم اول يوم دفينا، غدوة تاني يوم، تما غير غدوة ان شاء الله نروح لعندها. دوكا كما قلت لها، بنتك جات لهاد الدنيا ماشي باش تعيش، جات لهاد الدنيا باش تكون حاجة شابة هكذا، تروح وتحجز لك مكانك في الجنة، كنتي كالزوج ديالك. صعيب الشيء على بالي في الدنيا انه نجوزو على الفقد. انا نفهم، والناس اللي فقدوا الكبد تاعهم يفهموا، ولا اي واحد عزيز عليه يفهموني. صعيب انه نعيشوا في هذه الدنيا وحنا على بالنا. الناس اللي تهدر، اللي تحب تهدر، استغلوا هذيك الطاقة تاعكم تاع الهدرة والجهد هذيك تاعكم تاع الهدرة في الدعاء please. انا تجرحت من الهدرة في الموت تاع بني، في الموت تاع راجلي. تجنحت، يعني تقطع جناحي، ماشي même pas تجرحت، تجنحت وتجرحت، فهمتوني؟ donc عباكم كل هدرة نهضروها بلساننا ترجع عنا، فلازم نخافوا هذا ال côté. كل ما نهضروا في الناس في حاجة خايبة وحنا ما على بالناش واش رانا نهضروا، ترجع عنا في حياتنا وفي ذرياتنا وهي رايحة. فاستغلوا هذيك طاقة الكلام، لان نهضر على الناس اللي تحب تهضر، اللي تحب تهضر وتجرح بالهضرة. استغلوا هذيك الطاقة تاع الهضرة في الدعاء. دعيو للمرأة، ما تهضروش فيها، ماشي غير هي، جميع انسان نضر دعيو. المراة راهي محروقه. طيب واش معناتها محروقه؟ هكا تقعد عند الفراش تاع بنتها وتتفرج، شغل مش مأمنة باللي ال bébé تاعها ما مكاشها. بنتها صغيرة، ميمي، ميمي صغيرة هذيك، يا ربي في عمرها عامين، تقولها ماما وراي ميخال، تعيط لها ميخال parce que ال bébé اللي ماتت واسمها ميرال. تقولها وراي ميخال، وشغل تسمع الكبار يقولوا ماتت، تقولها ميخال ماتت. عباك اقسم بالله حالة المرأة راهي ما يحس بالجمرة غير لكواتو. هذا واش نقدر نقول، يعني juste على هذا ما نحبش نحكي، ولكن صبروها بالهضرة. حسيت روحي لازم نهضر لكم هاد الهضرة، خاطر سمعت هكا ناس يهضروا عليها n'importe quoi. صبروها بالهضرة المليحة يعني والدعاء، بعثوا لها رسائل جميلة.